الغناء جئتك حاملا عشقي معي وروائع الأشعار من تونس الخضراء ألف تحية للطيبين سلالة الأحرار للشام من بدو ومن حضر أهل الإباء وقلعة الإسرار أهلي وقومي في النضال وإخوتي ومظلتي في القيظ والإسحار أهدي دمشق قصيدتي ومقالتي واللاذقية من شذا أشعاري ما يبهج القلب العليل بفرحة ويزيل عنه سحابة الأقدار يا هبة النهر العظيم على المدى نهر الفرات سلافة الأنهار لو يشهد التاريخ كم مرت حضارات وكم شادت بذي الأمصار أيدي الرجال من المدائن والقرى وعظيم فلك في البحار جواري لو يشهد التاريخ كم عاد الغزاة بكيدهم متلحفين بعار وعلى قفاهم وصمة من شرهم وكذاك دوما عودة الأشرار لو يشهد التاريخ كم دفع الشآم ضريبة الإقدام والإصرار من أجل أن تبقى العروبة قلعة للعلم والإنماء والإعمار لو يشهد التاريخ كم مرت رجال من هنا بالفكر والأشعار تركوا على الأجيال من بصماتهم فكرا جليلا ساطع الأنوار هذا قليل من كثير ذكرته لو تعرفون بقية الأسرار قلقت عيون الغرب لما أن رأت فينا شهامة فارس مغوار لن تفسد الأيام بيض خصالنا ما دام جار يستجير بجاري وإن افترقنا في الزحام لغفلة فسنلتقي في غمرة المشوار قد قيل ليلى بالعراق مريضة يا من لليلى منكم بمزار بل إن ليلى في العراق سبية في قبضة الفجار والكفار عشاق ليلى في الرخاء قوافل كل يريد الوصل في الإبكار لكنهم عند الموانع عجز يتعللون بتافه الأعذار يا سوريا الغراء جئتك شاكيا غدر القريب وسطوة الإعصار إن كان حال الأقربين كحالنا دعنا نقل يا ضيعة الأعمار بالأمس أرض في فلسطين انتهت في قبضة الأوغاد والأشرار واليوم أرض في العراق سبية ومصيرها في عالم الأسرار يا عالما من قد يكون لصمتنا كبش الفدا في آخر المشوار